معي lip liner و lip gloss، يعني هو مو lip combo lip combo يعني، بس بيضل بركض لعندي وبينوي لي وبيعمل لي حركات هاي ولا نفسية. شفت شيء وتفاجأت، دخلت على ال weather لحتى اشوف. Hello حبايبي، شو اخباركم؟ So انا عند دكتور الاسنان. Okay، مثل ما تعرفون عندي حاطه التقويم الشفاف، فاليوم المفروض اكون خلصت، راح نحط اللي هو الدائم، عرفتوا هذا اللي يكون هيك مثل قطعة حديد ورا الأسنان لحتى تضب الأسنان مع بعض. فاليوم المفروض أسوي هذا الشيء، فراح أشوف إذا خلص خلصت ولا لا. إن شاء الله أكون خلصت، لأنه صار لي حرفيا سنة ونص حاطة التقويم الشفاف، سنة ونص لا أكثر يمكن. مهم، ف I hope إنه خلص اليوم. راح نحط خلص، مو حاطة lip combo اليوم لأنه جاية عند دكتور أسنان، فبعد ما أخلص جايبة معي أشيائي. Hi. Hello. How are you? I'm good, I'm good. See Dr. Raf. I'm back. أخبار مو حلوة. اتضح انه راح نوصي على تقويم شفاف جديد، لانه لسه في بعض المشاكل بالاسنان، فما خلصت ومليت، صار لي سنة ونص. بس يلا، واحد أخير هالمرة، خلص آخر واحد ألبسه لمدة أسبوع، بعدين أروح أحط الثابت. Okay، anyway خليني أسوي lip combo لأني حاسة شفايفي ناقصها شيء. See. Okay، جايبة معي lip liner و lip gloss، يعني هو مو lip combo lip combo يعني، بس شي على السريع. ما حبيت لون ال lip liner بس it's okay. Okay، راح احط lip gloss. Okay، done. شوفوا ميرا جايبة معها box واستني. طيب، شوفوا مسوين عندهم هيك مثل المشروع بالمدرسة، وهذا ال box box ميرا، انه هيك عاملة مثل بيئة للحيوان. Okay، فحاطين. من وين جبتي هذول مامي؟ School. من المدرسة؟ يا عمري، اشوف هاي شو. اليوم ما سويت لكم outfit check، by the way انا بالبيت حاليا. This is my outfit for today. ابسط شيء عندي، ابسط شيء عندي. صراحة حابة outfit ي اليوم، حاسته حلو بس بنفس الوقت يومي، عرفتوا؟ يعني ال outfit ات اليومية عادة ما تكون wow، بس هذا wow. المهم، اليوم عندي لكم خبر حلو. ال story الجاي استنوا. So الخبر الحلو، رايحة على المول لحتى اتجهز ل لا لسفرة. رح تحكوا لي شو ال special الموضوع، ما الكل بيسافر. شوفوا، انا بالنسبة إلي لما يكون في سفرة يعني بالنسبة إلي الموضوع big deal، لانه بالنسبة إلي السفر يعني بهدلة، مخي يربط سفر equals بهدلة. بهدلة المطار، بهدلة البلد اللي رايحت له، واحد ما يعرف اي شيء بالبلد، غير انه انتم لازم تقضوا بالسيارة بالطيارة 10 ساعات او اكثر. فهذا كل process بالنسبة لي بهدلة ببهدلة، فما احب اسافر. اذا كان business، سفرة business او شغل يعني اكيد غير. بس المهم، وين مسافرة يا شهد؟ بعد تقريبا اليوم 4، 4، 5، 6، يوم 7 هي يوم السفرة بالليل. كنت محتارة بين بلدين، البلد الأول كوريا، البلد الثاني اليابان. بس بما انه رحت كوريا already، اخذت فكرة عن شوارع كوريا، الاماكن كوريا، شكل كوريا، يعني اخذت فكرة عن كوريا. فحبيت اجرب بلد جديد مو رايحت له، اللي هو اليابان. فاخترت اليابان ورايحة على اليابان. يلا يلا، هي هي هي. المهم حزروا مع مين مسافرة، لأنه حتى هي surprise. Let's go، يلا نروح على المول نسوي shopping ونتجهز، لأنه لازم أشتري أشياء شتوية. أكيد باليابان برد، فمو مثل هنا، أنا تعودت على الحر يعني أصلا، فلازم أشتري أشياء وجاكيتات، يعني جاكيتات. بعض الأشياء للسفرة وصيتها أونلاين، ورايحة أجيب قسم من الأشياء بالمول يعني. فبعدين بس أرجع البيت رح أشوفكم كل الأشياء اللي اشتريتها والتجهيزات والحركات. شوفوا مين جبت لكم. Hi. ها صار زمان ما شفتوهم، كبرانين. بس كوكو كبران أكثر من سيسي. هذا سمنان، هذا ياكل، هاي ما تاكل، مسوية حالها princess وما عندها شهية وكذا. فبس حبيت أعطيكم update على شكلهم. صاروا أصحاب، أصحاب لا يتفارقوا. ها baby؟ لا لا مشاكل. لا لا خليهم. هاد يا حرام، من اول ما جبناه زار الدكتور اكثر من اي حدا بالدنيا بزور الدكتور. نعم. هذا ومشاكله ما بعرف ليش، مو مشاكل صحيه، بضرب حاله. إيه. بأذي حاله. اخر مره كان نايم، صحيته من النوم. صحيتي؟ اخر مره وين رجله؟ ايده. ايده. هاي مو رجله baby، هاي ايده. هاي ايده، هدول رجلين، okay. هاي ايده ما بعرف شو كان فيها، شو السبب، كان ضاربها، اخذناها على الدكتور، صار له فتره عم تعالج ولا مشي حالها. عين وجابته، عين عين. مهم. صابوك عين. هاي سيسي، سيسي القمورة القمر. هذا المفضل عندي. لا والله العظيم. جد؟ انت ما بتعرفي شو بيعمل لي حركات. هو صح عنده حركات، هي ما عندها حركات. Okay، اول ما بدخل على البيت بيضل بركض لعندي وبينوري لي وبيعمل لي حركات، هاي ولا نفسية. يلا baby let's go. So طلعنا على السيارة رايحين على المول. انت جوعان ولا لا؟ والله شوفي للأمانة جوعان. الحمد لله مو وحدي. اكره لما نطلع مشوار واكون انا بس اللي جوعانة، لانه ما راح ياكل وما في اجواء، والطلعة بدون اكل بالنسبة لي مو طلعة. فرح ناكل اول. على اول تسمني على ما تاكلي ما شاء الله. جيبني عين، جيبني جيبني عين 5. فرح ناكل بعدين اروح اسوي ال shopping. شفت شيء وتفاجأت، دخلت على ال weather لحتى اشوف فرق الجو يعني بين دبي واليابان. دبي 29 درجة، اليابان 5. 5 تحت الصفر. لا لا 5. تخيل 5 تحت الصفر، الغي السفرة والله. بس برد 5. في فرق شاسع. Oh my God، شكلي راح اروح اقضي السفرة برد برد وارجع. بتعرفي شيء؟ لما بيكون تحت الصفر ما بيكون برد مثل ما فوق الصفر. جد؟ الصفر بحسه بيكون ابرد الشيء. والله العظيم. صح. لازم اتعلم ياباني. Blood in the street, hear the sound of the bells. London, this where the vampire dwells. Blood in the city, so welcome to hell. What's this? I speak Japanese. Listen up. Baby حافظة بس. لابسين نفس الشيء؟ لا، في شيء غلط. انا مراقب، انا مراقب منك. لك حتى ال shoes. انا مراقب منك، كيفك؟ ما شفتك والله. بس لا، انا بنطلوني gray. فضي. بس مبين نفس اللون. انت بيج.